مرحبا، وش اخباركم؟ شو مسوين؟ اليوم راح نسوي واحدة من اطباق الفطور اللي احبها، وبالغالب اسويها بالويكند. يعني اتوقع انتو نفس الشيء لانه يبيلها شوي روقان. فالويكند الجاي لازم تسوونها وتجربونها. ويلا نبدأ. طيب نبدأ نسلق حبة بطاطس كبيرة في موية وملح وتكون مقطعة صغار. ثم نخلط 5 بيضات مع ربع كوب حليب ورشة فلفل أسود وملح، ونخلطهم خلط خفيف ونتركه على جنب. نجيب المقلاة ونضيف عليها 3 ملاعق كبيرة زيت وحبة بصل ونقلبها حتى تذبل. ثم نضيف عليها شرايح الفلفل الحار ورشة كركم وفلفل أسود وبودرة الثوم وملح ونقلبهم. والحين نضيف حبة فلفل رومي، وبعدين نصفي البطاطس المسلوق ونضيفها للمقلاة ونكمل خلط. نقطع عليه شريحتين جبن شيدر، إذا ما تبونه تقدرون تستغنون عنه. ثم نوزع عليه خليط البيض وشوي بقدونس مفروم، ونغطي المقلاة بالغطاء. إذا ما عندكم غطاء تقدرون تستخدمون القصدير، ونتركه على نار هادية مرة تقريبا ل8 دقايق حتى يستوي. وخلصنا. وطبعا إذا سويتوها أعطونا رأيكم تحت بالتعليقات، وترى كل التعليقات نقراها وكلها تهمنا. ولا تنسون تسوون سبسكرايب، لأن طبخات الأسبوع هذا وطبخات الأسبوع الجاي اللي بتنزل كلها متنوعة، وكل طبق أحلى من الثاني. خصوصا الطبق الجاي طبق حلا لا يفوتكم. وبالعافية.